بدي شغلي، بدي كل عائلتي. هاي هاي. وين ماما وبابا؟ ماما وبابا قطعت الألغاز، بعرف إيش عنه، بس شفت ماريا أختي. مضبوط الرجال عندنا. كم يوم لك يا عم كنت تحت الانقاض؟ كم يوم؟ لهم يومين. بعرف إيش، يمكن 3 أيام. ايش صار؟ ايش صار فؤاد؟ احكي يا عم خفيف. لي ساعتين بحكي لأختي بس مي عطشانة، بتحكي لي بدنا نروح عند عمو محمد عشان نشرب مي، بس بتقولي لي أنا مش قادرة، مش قادرة أطلع. بعد لما طلعنا اليوم، طلعنا نحن بنلاقي قنابل، بسمع صوت طخ، بلاقيش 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 ماريا، وقعدت أدور عليها لقيتها. الحين بجيبها لك ماريا. بس بدي ماما، أنا بدي ماما، بدي بابا، بدي عائلتي. وين عيلتك؟ وين عيلتك؟ عيلتي تحت الأنقاض.